ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. وصفتنا النهاردة زي ما انتوا شايفين كده، هو هنعمل مع بعضينا البيتي فور. هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة جدا. هنعمله في نفس الوقت مقرمش ودايب، يعني اللي هو ماسك نفسه. سبق وعملناه قبل كده في القناة الفيديو بتاع البيتي فور، بس كان دايب قوي. لا، لو انت حابة البيتي فور يبقى دايب وفي نفس الوقت ماسك نفسه، اعملي الطريقة دي. خليكم معايا واحدة واحدة. أول حاجة حطينا 200 جرام من الزبدة، عليهم بيضاية، عليهم أقل من نص كوباية سكر، يعني أقل من نص الكوباية بمعلقتين كبار كده هوك من السكر، اللي هو بالظبط 80 جرام. واضربهم كويس جدا بالمضرب لغاية ما يبقى فوم أبيض كده هوك. هقول لكم المقادير تاني. 200 جرام زبدة، انا مستخدمه في الفيديو دوت زبده فيرن، عليها بضايه، عليهم كيس فانيليا، عليهم 80 جرام من السكر المطحون. اضربهم كويس جدا لغايه ما يبقوا فوم ابيض زي ما انتوا شايفين كده اهوت. بعد كده هضيف ربع كيلو من الدقيق، بنخله كويس جدا وانزل بيه، وابدا اعمله بالمعلقه زي ما انتوا شايفين كده اهوت. ما بتعجنيش فيه، انت بتقلبيه كده اهوت، هتبصي تلاقيه اتلم معاكي بسرعه. ما حطيناش في الوصفه دي بيكنج باودر ولا حاجه خالص، يعني زي ما قلت لكم هو الدقيق، مش هنحط عليه اي حاجه. بعد كده بقى هجيب الكيس الحلواني بتاعي وهبدا احط نص الكميه فيه، اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. انا معاكم واحده واحده. بعد ما حطيت بقى نص الكميه، هجيب القمع اللي انا هشتغل بيه. انا هستخدم شكل القمع دوت اللي هو رقم 6. تمام كده اهوت. هبدأ بقى اجيب الكيس القماش بتاعي واحط فيه الكيس اللي انا حطيت فيه البيتي فور. تمام كده. الكيس القماش ده بيبقى متين اكتر، يعني ما بيخليش القمع ان هو يطلع. بعد كده هنعمل بقى بالشكل ده. ده كده بيبقى شكل القمع اللي انا هعمله. في اشكال طبعا تانية كتير، لو انت حابة ان انت تعملي بشكل مختلف مفيش اي مشكلة، بس انا بوريكي اللي انا بعمل بيه بالظبط، يعني خطوة بخطوة. ده القمع المفضل عندي، بيديني شكل البيتفور زي الشكل زي كأنك بتشتريه جاهز بالظبط. ما بيبقاش فيه فرق، بتنزل العجينة معايا بكل سهولة. وكمية الربع كيلو هتديني كمية حلوة جدا، يعني الكمية كلها في، يعني كمية ربع كيلو دقيق في الاخر اداني حوالي 600 جرام من البيتفور. خليكم معايا واحدة واحدة وامشي على نفس الخطوات، صدقيني هيطلع معاكي ناجح من اول مره. انا هنا هوك عملت صينيه هيك، هو هيعمل الكميه، هتعملي صينيتين حلوين، ودي تاني صينيه هيك. يبقى دي الكميه بتاعه الربع كيلو دقيق. تمام كده. هو هنحطهم في الفرن على درجه حراره متوسطه، مش هشغل الشوايه خالص الا في الاخر لما ياخد لون ذهبي من تحت زي ما انتوا شايفين كده هوك. بشغلها من فوق وما بحمرهوش قوي، البيتفور ما بيتحمرش قوي، يا دوب ياخد لون بسيط كده هو، اقفل الشوايه واطلعه. يعني وانتي بتطلعيه في الاخر هتحسي ان قلبه ايه، طري شويه. ما تقلقيش، انتي سيبيه في قلب الصينيه هياخد سخونه الصينيه، هيبقى مقرمش وحلو قوي. ده كده بعد ما برد هجيب بقى كميه الصينيه التانية عليه واحطهم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. دي كده كميه البيتفور بتاعتي. بعد كده بقى نيجي للحشوه بتاعتي. الحشوه هنا هو كحشيها نوتيلا، نوع النوتيلا اللي انا مستخدماه نوتيلا سما. تمام كده هوك. اهو كل اتنين هحطهم على بعض وهتبقى الحشوة بتاعتي نوتيلا. يعني الحشوة ديك ده شيء يرجع لك انت، لو انت حابة تحشيها بمربى حليب مفيش اي مشكلة، حابة تحشيها بنوتيلا بيضة اللي انت بتحبي تحشي بيه احشي بيه، حابة تحشيها بمربى مفيش اي مشكلة. بس المربى لما بيطول عندك، لو انت عاملة كمية كتيرة بيضطر المربى بتطريه، لكن النوتيلا ما بتطرهوش خالص، بتخليه زي ما هو. كل ما بيقعد البوتيفور فترة أطول كل ما بيدوب. يعني لما بتاكليه أول يوم غير لما تاكليه بعد 3 أيام. بعد 3 أيام بتلاقيه دايب خالص، يعني أول يوم بيبقى تحس إن فيه خرفشة شوية، لكن كل ما بيقعد فترة طويلة كل ما بيدوب أكتر. فانت لو انت هتعملي كمية كبيرة اعمليه وما تقلقيش خالص، مش هيجراله أي حاجة. اهو كده انا حشيت الكمية كلها زي ما انتوا شايفين كده اهوت. هنيجي بعد كده لل للغلاف اللي بره، هنعمله بشوكولاته. او بصوا بسم الله ما شاء الله. ده كده بعد ما حطيت كل اتنين على بعضيهم وحشيت قلبها، ما حطيتهوش في التلاجة ولا اي حاجة خالص. احنا يعني الجو اليومين دول برد،
فمحتاجش ان انا حطيته في التلاجة. والنوتيلا يعني مش ان هي جامدة قوي، يعني ان هي سايلة كده هو بتخلي البيتيفور يلزق في بعضه. بعد كده هنيجي للشوكولاتة. هنا شوكولاتة خام مسيحاها واحط لها 3 معالق من الزيت ومقلباهم كويس جدا. عندي بقى المكسرات. عندك هنا هو بندق وحاطه عين جمل وحاطه فستق. انت بقى عندك جوز الهند، عندك سوداني، عندك لوز، عندك بندق، اللي انت بتحبي تحطيه ومتاح عندك حطيه. مش حابه تحطي مكسرات من فوق الوش مفيش اي مشكله، بتعمليه بالشوكولاته ساده كده هو بيبقى جميل جدا اهو. بعد كده بجيب كل 2 انا ملزقهم بالنوتيلا واغرزها كده في الشوكولاته، واروح حاطه ايه رشه فستق او بندق او عين جمل زي ما انت حابه. المكسرات اللي انا عاملاها دي بعد ما انا حمصتها، يعني بتجيبيها وبتحمصيها عشان لما بتبقى متحمصه بتدي طعم حلو قوي للبيتيفور اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه بصوا بسم الله ما شاء الله بقى حلو قوي كأنك جايباه جاهز من بره. وصدقيني الحاجه لما بتعمليها في البيت غير لما بتشتريها من بره خالص. كفايه نظافه الحاجه وكفايه اللي انت عاملاها بايدك، يبقى ليها طعم تاني خالص غير ما انت تشتريها جاهزه. وصدقيني طعمه زي الجاهز بالظبط. الطريقه سهله وبسيطه ومكوناتها زي ما بقولك مش اللي هي مكلفه قوي. يعني الموضوع كله بضاية واحدة وربع كيلو دقيق و200 جرام من الزبدة هتعمل لك كمية حلوة من البيتيفور. وبصوا بسم الله ما شاء الله بعد ما هتغلفيها يديك الشكل اللي انت شايفاه ده هنا بعد ما خلصت الكمية كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه بصوا بسم الله ما شاء الله اداني كمية حلوة قوي. يعني انا لما وزنتهم اداني الضعف، يعني الربع كيلو دقيق اداني 650 جرام بعد التغليف. بصوا بسم الله ما شاء الله شكله بيتكلم عن نفسه. يعني اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة دي كده بتكون الكمية كلها، ودي كده بتكون وصفتي النهاردة. اتمنى ان هي تكون عجبتكم، وبألف هنا وشفا على قلوبكم.